مبادئ المرأة التي أعادت للنساء دورهن في بناء المجتمع ومعرفة حقوقهن، ونظام الرئاسة المشتركة الذي جعل المرأة قادرة على لعب دورها في الإدارة في كافة النواحي. وعزز من كل هذه المكتسبات وجود تنظيم خاص للنساء يدعمهم ويساندهن في سعيهن لنيل حقوقهن. وبهذا أصبحت النساء في شمال وشرق سوريا مثال لنساء العالم، وأصبح الشعار جن جيان آزادي شعارا عالميا لكافة النساء المطالبات بالحرية. وإذا قيمنا الوضع الداخلي للنساء فهناك تطور ملحوظ لإدراك النساء لحقوقهن وسعي دؤوب لحماية مكتسبات الثورة، حيث تسعى المرأة إلى أخذ دورها في كافة المجالات. الديمقراطية المباشرة إنه يكون في حوار مباشر مع الشعب في اتخاذ القرارات. هلا هذا مبدأ أساسي خاصة يعني بعقدنا الاجتماعي وكمان بقانون البلديات. ولازم الرفيقات هون يلعبوا دور أساسي بترسيخ هالثقافة هاي، إنه نحن نسأل الناس يعني قبل ما نقرر، القرار يكون من الناس. Yani em zanin çi zehmetî me kişandin ji bo em rêxistina jinê xweser belediyê ava bikin, ji ber her kesî qebûl nedikir. Têkoşînek hat kirin heta asta ku konferanskî çêkin, gelek biryarê jin em dûr de bidin. Heta dema em behsa îro rêjeya serê 10% dikin, di wê demê de di konferansê jin de me girt û me xist ê giştî de jî bi têkoşînek mezin. Elaqatê me têkiliyê me ser ya komîna di nava gelê. Heta him em meşruê xwe daxin, him em fêde bikin, him em pêwîstiya gelê xwe bikin, em merhema deynin ser birîna, em nas bikin bê em gawa bê xwe, em çilo bavêjin. Wextê em têkiliyê çêkin, em ziyareta çêkin, em pir bikin, vir de him milet me bi alîkar, him em jî miletê xwe dibin alîkar, em wan rixna kêm dikin, em wan êrîşkirina, em debê gel ser xwe kêm dikin. Em vê jî dibêjin heva. صدر هذا النظام عن مجلس المرأة في البلديات في إطار تنظيم أنشطة المرأة في البلدية واتحاد البلديات، بحيث يتم إعطاء الأهمية للتوعية والتنظيم وتمكين المرأة لتكون قادرة على التعبير عن وجودها داخل البلديات وتعمل لبناء مشاريع تخدم المرأة. المادة الأولى: المبادئ. تبني واعتماد نظام الأمة الديمقراطية كأساس التنظيم. 2. تحقيق المساواة بين المرأة والرجل. الأحكام العامة. المادة 39: الالتزام بقانون العقوبات العامة ومبادئ العقد الاجتماعي للمرأة في شمال وشرق سوريا. Tirkiye yani temsîl dike û temsîla jinê dike bêtir, yani porê xwe bi rûyê xwe temsîl dike bêtir. Yani hedefê me ji nizam daxilî gerek bê diyarkirin. هلا مشان الفصل الاول بشكل كامل. يتم تعديلها إذا تمت الموافقة على تعديلها استنادا على المبادئ والأهداف، إذا فينا نعدل عليها بعدين كلجنة الرفاق اللي كانوا باللجنة التحضيرية هون هن فينا نعدل عليها. Pêşniyara û tev şîarê wê. Hevalên ku tevlî dibin destê xwe rakin. أغلبية. Em derbas bin feslê diduwa. بيان الختامي لكونفرانس الثاني لمجلس المرأة في البلديات شمال شرق سوريا تحت شعار المرأة المجتمعية هي ضمان لبناء البلديات الديمقراطية. تاريخ 28/9/2025 تم عقد الكونفرانس الثاني لمجلس المرأة في اتحاد البلديات لشمال شرق سوريا، وبحضور ممثلات عن التنظيمات النسائية ومنسقية المرأة في الإدارة الذاتية ومجلس العوائل الشهداء وكافة ممثلات المرأة في المؤسسات، وبحضور 150 ممثلات عن بلديات شمال شرق سوريا، حيث تمت النقاش بشكل موسع حول عمل البلديات ودور المرأة في بناء بلديات ديمقراطية إيكولوجية مؤمنة بحرية المرأة. وعلى أساسها كانت المخرجات كالتالي: 1. المصادقة على النظام الداخلي لمجلس المرأة في البلديات. 2. العمل والنضال من أجل تحقيق الحرية الجسدية لقائد عبد الله أوجلان. 3. العمل على أساس مانيفستو السلام والمجتمع الديمقراطي وتفعيل علاقة الكومينات مع البلديات. 4. العمل على أساس برنامج مجلس المرأة في المقاطعات والإقليم. 5. الاستمرار في الحملات التوعية للشعب. 6. الاستمرار في العقد الاجتماعات الجماهيرية لتعريف بالنظام الداخلي لمجلس المرأة ونقاش المشاريع الخاصة بالمرأة. 7. الاستمرار في حملات النظافة والتشجير ضمن جميع البلديات. 8. افتتاح 9. تنشيط الإعلام بشكل أكثر في تخصص بأعمال المرأة ضمن البلديات والمشاريع المخصصة بها. 10. زيادة توطيد العلاقات بين مجالس المرأة في جميع البلديات شمال شرق